Salut tout le monde, واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير، تكونوا لاباس. انا ça va الحمد لله. Pour le prochain concours قريبا جدا، normalement الشهر الجاي عندنا concours et les cadeaux. ما راني حيره واش ندير لكم les cadeaux. Est-ce que راكم حابين دراهم؟ Est-ce que راكم حابين des voyages؟ Est-ce que راكم حابين ندير لكم encore عمره؟ Est-ce que راكم حابين ذهب، تليفونات؟ نتوما décidez، نتوما بعتوا لي، قولوا لي واش راكم حابين، بعتوا لي في les messages privés. زعما قلت نسيي ما نهضرش بيديا. هي كنت تسقسوني كيفاش درتيهم، نقول لكم ما على باليش. انا كنت راقده، نضت الصباح لقيت يديا هكا. جاري بافن سن سنننن سن سنننن جا جاري جاري جا جاري بافن.